السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنكمل الفستان بتاعنا اللي احنا اشتغلنا في الجزء الأول صدر الفستان. في الجزء ده هنشتغل باقي الفستان زي ما احنا شايفين كده، هنفنشه وهنشتغل جيبة الفستان زي ما احنا شايفين كده. غرزة جميلة جدا وسهلة وبسيطة. احنا قلنا في الجزء الاول ان الفستان بيلبس من 9 سنين ل 12 سنة حسب المقاسات اللي احنا وضحناها في الجزء الاول. الادوات اللي احنا اشتغلنا بيها، اشتغلنا بخيط اليزا ديفا اللون الابيض. عندي هنا درجة اللون 55، درجة اللون 55. عندي هنا بيقترح عليا ان انا اشتغل من ابرة 1 لابرة 3، من 1 ل3. فانا هشتغل بابرة رقم 2 ألمونيوم او 0 ستانلس. عندي الشلة 100 جرام 350 متر. عندي هنا اللون الكناري درجة اللون 488. وتعالوا مع بعض نكمل باقي الخطوات. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. احنا كده خلصنا سطرين الحشو اللي باللون الكناري زي ما احنا شايفين كده، وخيطنا الجزء اللي على الجنب، الأبيض في اللون الأبيض والكناري في اللون الكناري. بنخيط في ظهر الفستان، بنخيط غرزة قصاد غرزة، اللون الكناري واللون الأبيض. بعد ما بتخلصي اللون الكناري بتنضفيه في نفس اللون بالشكل ده. بعد كده بنقص الخيط. ده كده الظهر وده كده واجهة الشغل. دلوقتي احنا خيطنا الجنبين زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنبتدي نعمل الجزء اللي تحت اللي هي جيبة الفستان. انا عندي جيبة الفستان من مضاعفات العدد 13، من مضاعفات العدد 13. فانا عندي هنا 117 وهنا 117، يبقى 234 غرزة. ال 234 غرزة هتديني 9 وحدات في الأمام و9 وحدات في الخلف. فأنا هشتغل، مش هشتغل طبعا وش وظهر، أنا هشتغل داير ما يدور. أنا كده ارتفعت 3 سلاسل بمثابة عمود. الغرزة التانية انت عايزة تشتغلي وش وظهر طبعا ده بيرجع كده. العمود التالت، العمود الرابع. بعد كده ارتفع 1 2 3، 3 سلاسل، واسيب غرزة التانية وفي التالتة هشتغل غرزة الصدفة، عمود التاني، وبعد كده 3 سلاسل في نفس المكان، 2 عمود. بعد كده 3 سلاسل وهسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة هشتغل عمود التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع. بعد كده 1 2 3 واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة صدفة، عمود التاني. بعد كده 3 سلاسل في نفس المكان، 2 عمود. بعد كده 3 سلاسل واسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة اشتغل عمود التاني التالت
الرابع، الخامس، السادس، السابع، وأكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت غرزة الصدفة اشتغلت 3 سلاسل، بعد كده هسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة هشتغل عمود، التاني، التالت، وعندي هنا 4 عواميد في بداية السطر، يبقى كده المجموع 7 عواميد. هقفل في تالت سلسلة بمنزلقة وارتفع 1 2 3 واشتغل عمود فوق كل غرزة. كده التالت، كده الرابع، وفي نهاية السطر هنشتغل 2 عمود بس، يبقى 7 عواميد في بداية السطر، والسطر التاني هيبقى 6 عواميد. هرتفع 1 2 3 وعندي الصدفة هشتغل جواها صدفة، عمود، التاني، التالت، بعد كده 3 سلاسل في نفس المكان 3 عواميد. انا عندي هنا عمودين، 3 سلاسل، عمودين، السطر اللي بعده هيبقى 3 عواميد، 3 سلاسل، 3 عواميد، بعد كده 1 2 3 واسيب اول غرزة واشتغل في التانية، عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، بعد كده 3 سلاسل وصدفة جوه الصدفة، عمود، التاني، التالت، 1 2 3 3 سلاسل وفي نفس المكان 3 عواميد، واكرر لنهاية السطر 3 سلاسل و6 عواميد بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر بعد ما اشتغلت غرزة الصدفة 3 سلاسل، هسيب اول عمود واشتغل في التاني والتالت، بكده المجموع 6 عواميد بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 واشتغل عمود فوق كل عمود، هشتغل فوق الاول والتاني والتالت والرابع والخامس، يبقى السطر ده 5 عواميد، 3 عواميد، وفي نهاية السطر هنشتغل 2 عمود، بعد كده 3 سلاسل، وعندي هنا في غرزة الصدفة هشتغل 4 عواميد، 1 2 3 4، بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، في نفس المكان 4 عواميد، 2 3 4، بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، وعندي هنا 6 عواميد، هشتغل 5 عواميد في أول غرزة والتانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، بعد كده 3 سلاسل، بعد كده هشتغل غرزة الصدفة عبارة عن 4 عواميد، 5 سلاسل، 4 عواميد، بعد كده 3 سلاسل واشتغل 5 عواميد. وصلت لنهاية السطر وكملت ال5 عواميد، اشتغلت عمودين، بعد كده هقفل في تالت سلسلة بالشكل ده. هرتفع 1 2 3، اشتغل العمود التاني، العمود التالت، وفي نهاية السطر هنشتغل العمود الرابع، بعد كده 1 2 3، وعندي هنا في غرزة الصدفة هشتغل 4 عواميد، 1 2 3 4، بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وحشو في نفس المكان، 1 2 3 4 5، و4 عواميد في نفس المكان، 1 2 3 4، ده بيبقى شكلها. يبقى 4 عواميد،
5 سلاسل حشو، 5 سلاسل 4 عواميد. بعد كده 1 2 3 واشتغل 4 عواميد. 1 2 3 4. بعد كده 3 سلاسل، وعندي هنا في ال5 سلاسل هشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع. بعد كده 1 2 3 4 5 حشو في نفس المكان. 1 2 3 4 5 4 عواميد في نفس المكان. التاني، التالت، الرابع، بالشكل ده. وأكرر نفس الخطوات لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وقفلت بمنزلقة بعد ما خدنا آخر عمود. كده أصبح عندنا 4 عواميد. هنرتفع 1 2 3 ونشتغل العمود التاني، وفي نهاية السطر هنشتغل العمود التالت. هنرتفع 1 2 3 ونيجي هنا في ال5 سلاسل وهنشتغل 4 عواميد. التاني، التالت، الرابع. بعد كده 1 2 3 4 5 ونيجي هنا في نفس الفراغ وناخد حشو بالشكل ده. نرتفع 1 2 3 4 ونروح على السلاسل التانية وناخد حشو. نرتفع 1 2 3 4 5 وفي نفس المكان 4 عواميد. 1 2 3 4 بالشكل ده. يبقى 4 عواميد، 5 سلاسل حشو، 4 سلاسل حشو، 5 سلاسل، 4 عواميد. بعد كده 1 2 3 واجي هنا اخد العمود الاول، التاني، التالت، وارتفع 1 2 3 واجي هنا في ال5 سلاسل واشتغل نفس الخطوات. 4 عواميد، 5 سلاسل وحشو في نفس الفراغ. 4 سلاسل وحشو في الفراغ اللي بعده، وارتفع 5 سلاسل و4 عواميد في نفس الفراغ. 2 3 4 وارتفع 1 2 3 واشتغل 3 عواميد. تبقى معايا بالشكل ده. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وقفلنا بآخر عمود. وارتفع 1 2 3 مسافة عمود، وارتفع 1 2 مسافة، يبقى عمود وسلسلتين مسافة. وهاجي هنا في ال5 سلاسل واشتغل 4 عواميد. 1 2 3 4 4 عواميد. 1 2 3 4 5 5 سلاسل، واجي هنا في ال5 سلاسل واخد حشو. 1 2 3 4 واجي هنا في السلاسل ال4 واخد حشو. 1 2 3 4 واجي هنا في السلاسل ال5 واخد حشو. 1 2 3 4 5 واجي هنا في الفراغ واخد 4 عواميد. العمود التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. وأصبح عندي فراغ التاني، التالت، الرابع. وارتفع سلسلتين، وعندي هنا ال3 عواميد هشتغل 2 عمود. بعد كده سلسلتين واشتغل نفس الخطوات.
عمود، التاني، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4 5، وفي نفس المكان هاخد حشو 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو. يبقى 5 سلاسل، 4 سلاسل، 4 سلاسل، 1 2 3 4 5، وفي نفس الفراغ هشتغل 4 عواميد بالشكل ده، وارتفع سلسلتين، واجي هنا عند ال3 عواميد واشتغل 2 عمود، سلسلتين، واكرر لنهاية السطر نفس الخطوات. انا كده وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هاخد سلسلتين واخد العمود التاني واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، وعندي هنا في ال5 سلاسل هشتغل 4 عواميد 1 2 3 4. بعد كده 1 2 3 4 5، في نفس الفراغ هاخد حشو بعد كده 1 2 3 4، 4 سلاسل، والفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو. بعد كده 1 2 3 4 5، في نفس الفراغ هاخد 4 عواميد 1 2 3 4 بالشكل ده. بعد كده سلسلة واحدة، وعندي هنا العمودين هشتغل عمود واحد، بعد كده سلسلة، واكرر نفس الخطوات. هاجي هنا في الفراغ واشتغل 4 عواميد 1 2 3 4، بعد كده 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وفي الفراغ هاخد حشو في نفس الفراغ 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4، الفراغ اللي بعده حشو 1 2 3 4 5. في نفس الفراغ هشتغل 4 عواميد، عمود، التاني، التالت، الرابع، بعد كده سلسلة وعمود زي ما احنا شايفين كده. ده كده شكل الغرزة بتاعتي. انا كده وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. عندي بعد ال4 عواميد فراغ، التاني، التالت، الرابع، الخامس، وبعد كده 4 عواميد. بعد كده هاخد سلسلة واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بمنزلقة بالشكل ده. بعد كده هشتغل منزلقة في منزلقة. عندي هنا السلسلة هشتغل فيها منزلقة، العمود الأول، العمود التاني، العمود التالت، العمود الرابع. هاجي هنا في الفراغ واخد منزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود، كمان عمود، بعد كده 3 سلاسل 1 2 3،
واجي هنا في الفراغ واخد حشو. بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، الفراغ اللي بعده حشو. بعد كده سلسلتين، الفراغ اللي في النص هشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود. بعد كده سلسلتين، الفراغ اللي بعده حشو. بعد كده 3 سلاسل، الفراغ اللي بعده حشو. 3 سلاسل، هشتغل غرزة كلاستر، عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل، واروح على الوحدة اللي جنبها واشتغل غرزة كلاستر، عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل، واخدهم في حلقة واحدة واشتغل 3 سلاسل، واجي هنا في الفراغ واخد حشو. 1 2 3، الفراغ اللي بعده حشو. 1 2، وعندي هنا الفراغ اللي في النص هشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود في نفس المكان. بعد كده سلسلتين، الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3، الفراغ اللي بعده حشو. 1 2 3، في نفس الفراغ غرزة كلاستر، عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل، واروح للفراغ اللي في الوحدة اللي بعدها واخد غرزة كلاستر بالشكل ده، واخدهم كلهم في حلقة واحدة وارتفع 1 2 3، وفي نفس الفراغ هاخد حشو واكرر 1 2 3 حشو. 1 2، غرزة حرف في. 1 2 حشو. 1 2 3 حشو. 1 2 3، واشتغل غرزة كلاستر. الغرزة التانية واخدهم كلهم في حلقة واحدة بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، اشتغلنا كلاستر، وبعد كده 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، سلسلتين غرزة حرف في، سلسلتين حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل، هنشتغل اخر غرزة كلاستر. بعد ما اشتغلت 3 سلاسل هشتغل اخر غرزة كلاستر بالشكل ده، واقفل بمنزلقة في اول غرزة كلاستر في السطر، واخد ده كله في حلقة واحدة، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. بعد كده هنكرر السطور. عندي هنا فوق غرزة الكلاستر، عندي في ال3 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر هاجي هنا واشبك الخيط، ثلاث سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر، هرتفع 1 2 3، وعندي هنا ال3 سلاسل اللي في غرزة الكلاستر، هشتغل غرزة التانية. عندي في غرزة الكلاستر نفسها هشتغل غرزة عمود، عندي هنا في ال3 سلاسل اللي في نفس غرزة الكلاستر هشتغل عمودين، عندي في ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر هشتغل عمود. يبقى كده عندي 7 عواميد بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3، وعندي هنا غرزة حرف في هشتغل فيها صدفة، عمود التاني، بعد كده 3 سلاسل في نفس المكان 2 عمود، بعد كده 3 سلاسل، وعندي هنا في ال3 سلاسل اللي بعد السلسلتين هاخد عمود، 3 سلاسل اللي بعدهم 2 عمود، فوق غرزة الكلاستر هشتغل عمود،
الثلاث سلاسل اللي عند الكلاستر هشتغل 2 عمود. الثلاث سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر هشتغل عمود. يبقى كده المجموع 1 2 3 4 5 6 7 7 عواميد. بعد كده 1 2 3 واروح على غرزة حرف بي واشتغل صدفة، عمود التاني، بعد كده 3 سلاسل وفي نفس المكان 2 عمود. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل واكرر. ده كده السطر الاول في الوحدة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده. انا عندي هنا السطر الاول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن اللي هو السطر اللي فيه غرز الكلاستر. فاحنا كده اشتغلنا السطر الاول. وصلنا لنهاية السطر. بعد ما اشتغلت 3 سلاسل هشتغل في غرزة حرف في، هشتغل صدفة، عمود التاني، بعد كده 3 سلاسل في نفس المكان عمودين، بعد كده 1 2 3 واقفل في اول غرزة بمنزلقة، واكرر السطور اللي احنا اشتغلناها قبل كده. احنا كده اشتغلنا مع بعض السطر الاول، هنشتغل بعد كده السطر التاني، بعد كده التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن اللي هو فيه غرزة الكلاستر. بتكرري لحد ما بتوصلي لطول الفستان المناسب للبنوتة. دلوقتي هنشتغل غرز الحشو اللي موجودة حوالين حردة الإبط. هاجي هنا من تحت الإبط، أنا عندي الخياطة في الجنب أهو، هاجي وأدخل بالخيط وارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، كمان غرزة حشو، يبقى كده 2. الغرزة اللي بعدها، الفراغ اللي بعده، 1 2، اللي بعده 1 2 بالشكل ده. بعد كده عندي هنا العمود بلفتين، هشتغل 1 2 3 4، اللي بعده 1 2 3 4. بعد كده غرزة التانية التالتة، السطر اللي بعده 1 2 3، السطر اللي بعده 1 2 3، السطر اللي بعده 1 2 3. يبقى كده أنا عندي في الجزء ده 26 غرزة، 26 غرزة، 2 في 2 في 2، 4 في 4، 3 في 3 في 3 في 3. بعد كده هشتغل غرزتين في كل عمود، 2 2 2 2 حشو في كل عمود، 2 حشو بالشكل ده لحد ما اوصل عند الكتف، خط الكتف. يبقى المجموع عدد غرز الحشو في الناحية دي او في الاتجاه ده 56 غرزة حشو من مضاعفات العدد 4. انا كده اشتغلت غرز حشو زي ما احنا شايفين كده وعديتها، طلعوا 56 غرزة من مضاعفات العدد 4. هلف الشغل عندي هنا الناحية التانية نفس الكلام، هشتغل الجزء ده اللي هو قبل الحردة، الجزء اللي مايل ده هو اللي هشتغل فيه 26 غرزة، الجزء ده هشتغل فيه 30 غرزة اللي هي السطور العدلة كده، 1 2 1 2، في كل عمود غرزتين حشو، 1 2 1
2 بالشكل ده. وصلنا عند الحردة، الجزء المايل اللي هو عند الإبط. أنا كده اشتغلت 30 غرزة، 30 غرزة حشو. بعد كده هشتغل 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3. بعد كده 1 2 3 4، 1 2 3 4، 1 2. بعد كده 1 2 1 2، واقفل في اول غرزة احنا اشتغلناها في السطر. بعد كده ارتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. يبقى انا كده عندي في الجزء الامامي عندي 56 غرزة، والجزء اللي في اللي خلفه برضو 56 غرزة من مضاعفات العدد 4. بعد كده هشتغل غرزة فوق كل غرزة وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر واقفل بمنزلقة في اول غرزة. بعد كده هرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو. ادي كده 1 2 3. الغرزة الرابعة هاخد حشو وارتفع 1 2 3، وعندي هنا من تحت الحلقتين هسحب الخيط بمنزلقة واكرر غرزة، التانية، التالتة، وفي الغرزة الرابعة هاخد حشو وارتفع 1 2 3، وانزل من تحت الخيط بالشكل ده واسحب منزلقة. كمان مرة هشتغل غرزة حشو، التانية، التالتة، وفي الغرزة الرابعة هاخد حشو وارتفع 1 2 3، وانزل من تحت الخيط بالشكل ده في غرزة الحشو واسحب منزلقة واكرر لنهاية السطر. انا كده خلصت الناحيتين. زي ما احنا شايفين كده احنا هنشتغل 80 غرزة في الصدر من الامام. تعالوا نشوف هنشتغل ازاي. انا عندي هنا اول سطر هنشبك الخيط اللي هو بعد خط الكتف. انا عندي هنا خط الكتف. بعد كده هرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزتين حشو. السطر اللي بعده برضو 2 حشو. السطر اللي بعده 3 حشو، 1 2 3. بعد كده 2 حشو. بعد كده 3، 2 3. بعد كده 2، 1 2. بعد كده 3، 1 2 3. بعد كده 3، 1 2 3، 1 2 3. عندي السطرين دول هشتغل فيهم 4، 1 2 3 4، 1 2 3 4. عندي الجزء اللي هو في المقدمة في الصدر، عندي الجزء ده كده هشتغل فيه 18 غرزة، 18 غرزة. زي ما احنا شايفين كده الجزء ده اللي هو في مقدمة الصدر اللي هو قبل العمود بلفتين، قبل العمود بلفتين وبعد الاربع سلاسل. الجزء ده كده
عملنا 18 غرزة. بعد ما اشتغلنا ال 18 غرزة هنرجع نشتغل نفس الخطوات اللي اشتغلناها هنا بس بالعكس. هنيجي هنا عند العمود بلفتين ونشتغل 4 غرز حشو، 1 2 3 4، والاربع سلاسل برضو 4 غرز، 1 2 3 4. بعد كده هنشتغل 3 غرز، 1 2 3، 1 2 3، 1 2 3. بعد كده غرزتين، بعد كده 3، 1 2 3. بعد كده 2 1 2. بعد كده 3 1 2 3. آخر سطرين 1 2 1 2. كده المجموع عندي هنا، يبقى أنا كده اشتغلت 80 غرزة في الصدر، 80 غرزة في الصدر. بعد كده في الظهر هنشتغل 56 غرزة، 56 غرزة من مضاعفات العدد 4، يبقى عندي هنا في الظهر هيبقى عندي 14 غرزة بيكو، وعندي هنا في الأمام 80 غرزة من مضاعفات برضو العدد 4، يبقى كده مجموع غرز الحشو 136 غرزة حشو. زي ما احنا شايفين كده أنا قسمت الظهر نصين، اشتغلت هنا 28 غرزة والناحية دي 28 غرزة، وقفلت بمنزلقة في نهاية السطر. بعد كده هشتغل سطر حشو فوق كل غرزة حشو، والسطر الأخير هيبقى غرزة البيكو اللي هي هنشتغل غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة بيكو. هنشتغل آخر غرزة في السطر غرزة بيكو، هنشتغل غرزة حشو التانية التالتة وآخر غرزة، نرتفع 1 2 3، ننزل تحت الخيط بالشكل ده في غرزة الحشو ونسحب منزلقة، ونقفل في أول غرزة بمنزلقة، وناخد سلسلة الأمان ونقص الخيط. وده شكل غرز البيكو بعد ما خلصنا الشغل. طبعا غرزة البيكو دي اختياري، عايزة تشتغليها براحتك، مش عايزة تشتغليها برضو براحتك، ممكن تكتفي بغرز الحشو. ده كده شكل الفستان. عندي هنا برضو في نهاية الفستان هنشتغل برضو سطرين من غرز الحشو وسطر أخير من غرزة البيكو. وبكده الفيديو يكون خلص معانا، وأتمنى يكون الفيديو عجبكم، وأي استفسار نكتبه في التعليقات وأنا إن شاء الله هرد عليكم. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. أشوفكم على خير، مع السلامة.